ما توقعت انه الاحبات نايمين عندي بالبث، بس ناطريني على كلمة. لا وبدي احكي انا، وبدي احكي وبدي احكي وبدي احكي، بخاف غير من ربي انا، بس انه الاحبات لهالدرجة مضايقه، انا حارقتكم، مضيعين وقتكم، بس قديش كم فاضيين وفارغين، قديش انا حارقيتكم وضغطيتكم قديش. هاي قديمة، هي من 16 مارس، هاي كانت للكيمو بس ما كان. ما بدنا كيمو. انت عم تشغلي يا شو هاي الرحلة مو؟ اهل الرحلة ولسه كمان غير ضايفة. معلش. أول am 7. ja. أبخي. Ja. هاي أول صفحة عم يحكوا عن بس محتاجة أنا mit Krankenkasse Kopie. ماما. بس ein kleinen Moment. بس ضروري ال Krankenkasse لازم تروحي بكرة. ليه؟ ليه؟ Kopie Kopie، لأنه إذا مرضت وما بيعرفوا أي دكتور نروح، بس لازم يكون ال Kopie من قدام والورا. ال Knappschaft؟ شو بعرفني؟ سوي لك Kopie لل Knappschaft؟ تبعي خليني أشوف. فهمت عليك. بدك رقمك الصحي، خلص رقم التأمين الصحي تبعك. بدك رقم التأمين الصحي تبعك، بكتب لك اياه، مو ضروري. لا ضروري ما يكون Kopie. بكتب لك اياه بدون Kopie. Doch ضروري. Nein, nicht ضروري. Doch ضروري. Nicht doch ضروري. Doch عالي. Nein, nicht doch. بلا. Nicht doch. بلا. Nicht doch ضروري. هاي رمضان كيفه؟ عارف انه ضروري. طيب معنا وقت مو للرحلة مو؟ لا لازم بهاي ال Woche. ابشري بعزك، ابشري بعزك. انا Woche خلص ال Woche. Scheiße بعد عمك بتعرف الماني ولا؟ انت بتعرف يعني Scheiße يعني خرا، ليش عم تقولها؟ عيب عيب، احترم نفسك ولك.